طبعا واحدة من اكثر الاشياء اللي انا شخصيا احبها، ليش؟ لان هاي الاشياء والبوكسات ما تستخدم موسم واحد، يعني نقدر نستخدمها للقرقيعان، نستخدمها للكريسماس، نستخدمها بالايام العادية، شيء لطيف وحلو يستخدم بالبيت. بس باعي هو اللي يكون box ثلاثي بنشره، بس باعي لي طبعا راح تكون نشره بالداخل، موديله يجنن. اذا بالاناره، اذا نشغل الاناره العفو مالته، راح يطلع موديله يجنن. طبعا هذا الحجم الكبير وهذا الحجم الوسط، طبعا ينباع set كامل ما ينباع قطع. باعي طبعا نشره راح تكون باتريات بهذا الشكل، وهذا هو اصغر set. بس باعي الترتيب مالته كلهم بهن نشرات خشب. باعي الشغل، box الصغير، الوسط، وهذا الكبير، تستخدمينه باي موسم باي مكان يستخدم، وسعره راح يكون كلش مناسب. الحلو بيه يتوفر بعده موديلات، يعني هذا الموديل الاول صورنا لكم، وهذا الموديل الثاني راح يكون بهذا الشكل. طبعا ثلاث بوكسات، حجم الكبير والوسط والصغير، راح يكون بهذا الشكل. هذا الموديل الثاني، والموديل الثالث اللي شخصيا انا اخذت منه قطعه، ليش؟ لان الموديل صدق رهيب. بس باين جماله، طبعا راح تكون به نشره مثل ما قلت لكم، تحط لها باتريات من جوا وتشتغل لطيفة full لطافة. وهذا ال box الثاني وهذا ال box الثالث، هذين اسعارهم مناسبة.